رح افتح جملة من غنية، بشو بتخلص انا بعطيكم الحرف، بتبلشوا تغنوا سوق عكاظ لشوف مين الاقوى. فيكم ما تطولوا الاغاني، فيكم تغنوا جملة، شو ما بيجي على راسكم، بس من الحرف اللي انا بعطيكم اياه. okay بس انا ما بعرف ليش اسمها سوق عكاظ لهلا، ما عرفت ليه. ليش شو لازم يسموها؟ ما بعرف شو وانا يعني؟ كمان ما بعرف. صح. انه انا ما بعرف ليه انا اصلا اسمي مايا. لا بعرف بعرف بعرف. الجملة ما تجي هنا، ما تيجي هنا وانا احبك. نانسي. كاف. كيفك انت ملا انت. كيفك قال عم بيقولوا صار عندك ولاد، انا والله كنت مفكرتك برات البلاد. كيفك قال عم بيقولوا صار عندك ولاد. ايه مايا؟ والله كنت مفكرتك برات البلاد، شو بدي بالولاد، الله يخلي الولاد. ايه كيفك انت ملا انت. تي تعال وتتعمر يا دار محمي براجك، والعسكر داير من دار يوقف عسياجك. وتعال وتتعمر يا دار محمي براجك، والعسكر داير من دار يوقف عسياجك. كاف محمد. ايه كاف كمان؟ ايه في كيفك انت؟ ايه كل مرة بشوفك فيها ببقى نفسي اجيلك اقولك انك كلك على بعضك عندي بالحياة. طب أنا بعشقك، أنا الله، أنا كلي لك، أنا تيرارارا، أنا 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 يا من ملك روحي بهواك، روحي بهواك، الأمر لك طول الحياة، طول الحياة. كمان قديش كم في ناس عالمفرق تنطر ناس وتشد الدنيا يا دنيا يحملوا شمسية، وأنا بأيام الصحو ما حدا نطرني. قديش كم في ناس عالمفرق تنطر ناس وتشد الدنيا يحملوا شمسية، وأنا بأيام الصحو ما حدا نطرني. عرفت انك ربحت لأنه وقديش ولا حرف بيشبه الثاني. وإذا بنكتب شوي إنه ألف؟ إيه إنه ألف، ما قال لك؟ ألف، ما قال لك ألف؟ قديش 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 كان في ناس. قديش غنية هديك مزبوط؟ رح نعطيك منها كلمتين، اللي بيحزرها بغنيها. الكلمتين تفلي. انتي وعم تفلي؟ انتي وعم تفلي ما تبرمي صوبي، خايف بهاللحظة يوقع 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 أنا قلبي. انتي وعم تفلي ما. جرح رفيق الروح، صرنا انا وياه، انا وياه، صرنا انا وياه اكتر من الصحبة. ويا ضلي يا روحي تعبت معك روحي، من كتر ما انا مجروح صار الجرح رفيق الروح، صرنا انا وياه، صرنا انا وياه اكتر من الصحبة. فجأة تخلص حلقة هيك منغني. لا هيك فجأة ضيعانة، فجأة فجأة بحس حالي عم بقول لكم ميرسي لأنه كنتوا معنا الليلة بالحلقة. كيف هالنهاية؟ قاطعة معك قبل هيك؟ مأساوية، لا. مأساوية على الآخر. بس في قساوة كتير. ليه؟ لأنك بدك تفلي. شو بدك أقول لك؟ شو؟ بدك تقولي لي لا لا خلص، بدك تقولي لي أوه وشو هيدا يلي قبالي، وجهك ولا قمر الليل، شو هيدا يلي قبالي، مايا ولا قمر الليل. والله ما مر ببالي انه القمر، ايوه شو هيدا يلي ببالي، مايا ولا قمر الليل. والله ما مر ببالي انه الشمس تشرق بالليل. حاجبها تطلعي دقات قلبي تولعي، عالضيعة مشي معي ما ضل في حيل. وشو هيدا يلي ببالي، مايا ولا قمر الليل. والله ما مر ببالي انه الشمس تشرق بالليل. مروان عن جد بنبسط لما بيكون عندي ضيف هالقد محب، وهيدي المحبة بتطلع هالقد قدام الناس وعلى الشاشة، لأنه نحن كمان بنحبك هالقد وأنا بحبك. ميرسي لحضورك حبيبتي محمد. حبيبي أمتعتنا بصوتك وبحضورك وبطيبتك، عن جد بحبك وأهلا وسهلا فيكم لولا 100 مرة بهيك منغني يا حبيبة قلبي. وأنا انبسطت فيكي قد الدنيا، وانبسطت بكل ال équipe. بشكر ال MTV كثير من قلبي، بشكركم كلكم، بشكر كميل وبشكرك، بشكر كل الموجودين معنا. ميرسي. Thank you لارا، ان شاء الله تكوني انبسطتي باول مرة بهيك منغني. نحن انبسطنا كثير فيكي. مارك، you say hi to الي. Okay، المرة الجاي بوعدك انه رح تغني اكثر، شو رايك؟ ما في مشكلة. هادي الف لازرع لك بستان ورود منيحة لنخلص ولا لا؟ اكيد. تفضلوا طبعا. قول يا حبيبي قول. ولك اوف اوف اوف. الهب الهوى والريح قبلي، لبعت لك يا مايا مليان قبلي. الهب الهوى والريح قبلي، الله ولك لبعت لك يا مايا مليون قبلي. قيس في هوى ليلى ولك جن قبلي، أنا فرحان بوجود الحبايب. آخ رد لقلك شو بدي رد؟ شو بقول له؟ هيك. تذبح الوزة، تعي حد وزيز النحل وزي وعلي جسمك الفتان وزي. إلك جنحان، إلك جنحان بطة وعنق وزي وعيون بيذبحوا جنح الغراب. ولا زراع لك بستان ورود شجرة صغيرة تنيكي، ولا زراع لك بستان ورود شجرة صغيرة تفيكي، وراح جيب لك من نور الشمس الصورة حطها بإيديك، الصورة حطها بإيديك. يا ولو بدك لولو مرجان راح جبلك خزن بحاله، ولو بدك طاقية رجال ماني راح قلك لا. لا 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 بدك لولو مرجان راح جايب خزن بحالها، ولو بدك طاقية رجال ماني راح قلك لا. لا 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 ولو بدك يا غصن الباب زور عيوني بخبيك.